Assalamu alaikum. Hello, my dear friends, and welcome to a new video with a new lesson. Today, we're going to see the past perfect continuous. اليوم غنشوفوا هاد الزمن هذا اللي هو آخر زمن ديال أزمنة الماضي. The past perfect continuous، الماضي التام المستمر. وغادي نشوفوا بطبيعة الحال وكيف العادة the three elements العناصر ثلاثة ديال الأزمنة اللي هما form, use and time expressions باش نفهموا الزمن مزيان. So let's get started. Starting with the form, a sentence structure in the past perfect continuous has the following form. يعني الجملة في الزمن الماضي التام المستمر كتكون عندها هذه القاعدة هذه. Subject as usual دائما كيف العادة كنبداو بالسبجect plus auxiliary plus auxiliary had been plus verb plus ing plus complement. إذا تنبداو الجملة بالسبجect كيف العادة اللي هي she. auxiliary كيتبع الauxiliary الفعل المساعد اللي هو had been، يعني had هو الverb to have في الماضي had كيولي had، و been هو الverb to be في ال past participle. اوكي had been و had been كيبقى هكا ديما مع جميع الضمائر. I had been, you had been, he had been, she had been إلى آخره. جميع الضمائر كيبقى ما كيتبدلش. اوكي plus verb كيتبعو verb plus ing practice plus ing practicing plus complement مكمل ديال الجملة اللي كيكمل المعنى ديال الجملة sports. She had been practicing sports. إلا بغينا نترجموها نقدروا نقولوا كانت تمارس الرياضة. Example: I had been studying at university. يعني كنت أدرس في الجامعة. Okay, so I is the subject, had been is the auxiliary, studying is the verb plus ing, and at university is the complement. علاش كنسميوه past perfect continuous؟ حيتاش past كيعود على الاوكسيليوري اللي كيكون مصرف في simple past اللي هو had. هو نورمالمون have وصرفناه في الباست ولا had simple past. اوكي perfect حيتاش كاين تيتبعوا الverb to be in the past participle been. اوكي كيولي فوالا هذا هو past participle ديال verb to be، و تيتبعوا الكونتينيوس هو الverb plus ing. اذا بحال هاد القواعد هادو خصكم تكتبوهم وتعقلوا عليهم مزيان، كاع الفورمز كاع القواعد ديال التنسز اللي كنديروا، حيت غتحتاجوهم في دروس اخرين. ندوزو نشوفوا الاستعمال ديال هاد التنس. كاينين بعض التلاميذ اللي كيتخلط لهم هاد الزمن هذا the past perfect continuous مع الزمن اللي خدمت اللي شرحت في الفيديو اللي كان قبل من هذا مباشرة. شرحت الزمن ديال past perfect. دونك شي تلاميذ كيتخلط لهم past perfect مع past perfect continuous، يعني ما تعرفوش الفرق بالضبط شنو هو. هما هاد جوج ديال الأزمنة عندهم نفس المبدأ، بمعنى كنت شرحت في الباست بيرفكت بلا هاد الزمن هذا كيكونوا فيه جوج ديال الاحداث في الماضي، واحد فيهم كيسبق الاخر. دونك واحد كيطرا هو الاول، وعاد موراه كيطرا الحدث الثاني، دونك واحد كيسبق الاخر. هاد الزمن ديال past perfect continuous عنده نفس المبدأ، تيكونوا جوج ديال الازمنه في الماضي، واحد كيسبق الاخر. ولكن شنو الفرق؟ الفرق الوحيد اللي كاين ما بين هاد جوج ديال الازمنه هو اللي غادي نشوفه دابا في الشرح. قال لك the past perfect continuous is used in the following situation to talk about an action that happened long before another. إذن هنا كنفهموا بلا كاينين جوج ديال الأحداث، واحد كيطرا قبل من الآخر، ولكن بيناتهم كتكون مدة طويلة. long before another، هذيك long بمعنى مدة طويلة. أوكي في ال past perfect شنو قلنا؟ جوج ديال الأحداث، واحد كيطرا قبل من الآخر، ولكن كتكون مدة قصيرة، ما كتكونش مدة طويلة بزاف، مدة قصيرة، وواحد كيطرا مورا الاخر مباشرة. اوكي هادو في past perfect continuous تيكونوا جوج الاحداث، الاولاني كيطرا وكيبقى واحد المدة هو طاري في الزمن، وعاد كيطرا الحدث الثاني. داكشي علاش كنقولوا في الاخر continuous، حيتاش الحدث الاول كيبقى مستمر مع الزمن واحد المدة، وعاد كيطرا الحدث الثاني. هذا هو الفرق، غير المدة الزمنية ديال الحدث الأول.
The first action is conjugated in the past perfect continuous while the second in the simple past. دونك الحدث الأول اللي كيطرا اللي تيكون مستمر بطبيعة الحال هو اللي كنصرفو في past perfect continuous، كنطبقوا عليه القاعدة اللي شفنا قبيلة form. الحدث الثاني كنصرفوه دائما في simple past حيتاش هو اللي أقرب زمن للمضارع. أوكي، past perfect continuous ابعد زمن، هو بعيد على simple past، بحال اللي كنا قلنا مع past perfect يعني ابعد زمن في الماضي. فاش كنقول مده طويله ما معنيتها ماشي ضروري تكون سنوات، ممكن تكون غير بعض الدقائق، تكون مثلا غير 30 دقيقه، وبالنسبه بالنسبه للمتكلم بالنسبه ليه كتكون مده طويله. مثلا مثلا انا درت مع شي صديق ديالي نتلاقاو في شي بلاصه، وانا وصلت وهو تعطل عليا بنص ساعه، 30 دقيقه ديال الروطار. نورمالمون 30 دقيقه في الحياه العاديه ماشي بزاف، 30 دقيقه دغيا كدوز، ولكن في هذيك لا سيتوياسيون 30 دقيقه طويله بزاف، كي بحال تسنيت نهار. يعني 30 دقيقه جاتني طويله بزاف انا بالنسبه ليا بزاف، حيتاش درنا في واحد الوقيته خصنا نتلاقاو فيها وتعطلت 30 دقيقه. دونك انا بالنسبه ليا بالنسبه للمتكلم او الكاتب 30 دقيقة بزاف مدة طويلة. دونك غادي نقول I had been waiting for 30 minutes، بقيت كنتسنى لمدة 30 دقيقة. اوكي، نشوفوا مثال. We had been waiting for 2 hours when the bus finally arrived. يعني بقينا كنتسناو لمدة ساعتين فاش الطوبيس وصل، اخيرا جا الطوبيس. يعني هذيك 2 hours 2 hours نورمالمون في الحياه العاديه دغيا كدوز، ماشي شي مده اللي طويله بزاف، ولكن في هذيك اللحظه اللي حنا كنتسناو فيه واحد الحاجه 2 hours جاتنا بزاف، كي بحال تسنينا اعوام. الوغ هذا هو المقصود باللونغ، فاش كنقولوا كدوز واحد المده زمنيه طويله ما بين حدث وحدث. دونك هنا في هذه الجمله عندنا جوج ديال الاحداث. الحدث الاول هو فاش حنا كنا كنتسناو، we had been waiting. اوكي، والحدث الثاني هو فاش جا الطوبيس، the bus finally arrived. دونك الا لاحظتوا الحدث الاول صرفناه في past perfect continuous اللي هو عندنا we هو subject، had been هو auxiliary، waiting هو verb plus ing. اوكي، for 2 hours كتبين لنا المده الزمنيه اللي تسنينا، يعني كتبين لنا هذيك المده الطويله اللي تسنينا. when هي when أداة ربط كتربط لنا ما بين جوج ديال الجمل، هي عندما يعني الحافلة وصلت أخيرا. والجملة الثانية the bus finally arrived، هذه مصرفة في simple past، عندنا the bus subject، finally هذا it's an adverb، هذا بمعنى أخيرا. arrived هو الverb simple past. أوكي، نشوفوا the second example. I had been thinking about the problem for days when the answer suddenly occurred to me. دونك هنا بمعنى بقيت كنفكر في هذاك المشكل يعني لأيام وانا كنفكر في هذاك المشكل، فاش يعني فاش لقيت الحل او لقيت الجواب. دونك هنايا عندنا the first action هو انني لو فات انني كنت كنفكر بزاف في واحد المشكل، I had been thinking about the problem. عندنا 4 days هي العباره اللي كنستعملوا باش كنبينوا المده الزمنيه اللي بقيت كنفكر فيها، يعني اللي هذاك الحدث الاول طرا فيها. when بطبيعه الحال هو اداه ربط كتربط لنا بين دوك جوج ديال الجمل. والحدث الثاني هو the answer suddenly occurred to me، يعني هو فاش الجواب جاني فجأة لقيت الجواب. وإلا لاحظتوا الجملة الثانية يعني الحدث الثاني مصرف في simple past. ندوزو نشوفوا واحد الخط زمني باش نفهموا هاد التنس هذا أحسن. إذا هنا عندنا واحد الخط زمني timeline ديال past، فيه past present future. البريزنت هي فين كاينين حنا دابا، يعني المضارع فين حنايا دابا عايشين the present. وعندنا the past فين طراو الأحداث. the past عندنا تما كي لاحظتوا كاينين جوج ديال الأحداث. الحدث الأول هو فين مكتوبة had been driving، والحدث الثاني فين مكتوبة she found the right office. والجملة اللي عندها علاقة بهادو هي اللي مكتوبة لتحت
she had been driving around the city for 3 hours before she finally found the right office. يعني هي شي وحده كانت كتقلب على واحد المكتب في واحد المدينه وما قدرش تلقاه، يعني بقات كدور في المدينه لمده 3 hours 3 السوايع فاش اخيرا لقات هذاك المكتب. اذا الحدث الاول اللي دارت اللي طرا شنو هو فاش هي كانت كتقلب على هذاك كانت كتقلب في المدينه. she had been driving around the city، يعني كتسوق، يعني كدور بطوموبيلتها في المدينه كتقلب على هذاك المكتب. she had been driving around the city. هذا هو الحدث الاول، هو اللي عندكم في الخط الزمني had been driving or she had been driving. اوكي، هو الحدث اللي طرا الاول. هذاك الحدث امتد لواحد المده زمنيه شنو هي ديال 3 hours. هو هذاك الخط الزرق اللي كتشوفوا، هذيك لاباغ الزرقاء، هذاك هو الاستمراريه ديال الحدث الاول، راه مكتوبه تماك long period. دونك دازت واحد المده طويله قبل ما يطرى الحدث الثاني. والحدث الثاني هو she found the right office، هي فاش اخيرا لقات المكتب اللي بغات، اللي كانت باغا. اوكي، دونك هنا عندنا جوج ديال الاحداث، واحد طرا قبل من الاخر، غير هو بيناتهم مده طويله long period كيف ما كتشوفوا مكتوب تماك. وإلا لاحظتوا كذلك يعني الحدث الاول صرفناه في past perfect continuous، والحدث الثاني تصرف في simple past. ندوزو نتعرفوا دابا على بعض العبارات اللي كنستعملوا مع the past perfect continuous اللي تقدروا تلقاو في التمارين. You will often find these expressions with the past perfect tense. For كتكون عندنا for بمعنى لمدة. مثلا for long كنستعملوها مع long for long أو لا for a long time أو لا كنقولوا for very long إلى آخره من الكلمات. دونك for long بمعنى لمدة طويلة، كنقولوا for long يعني لمدة طويلة، لزمن طويل for a long time or for very long. هادو كلهم عبارات بمعنيتها لمدة طويلة. For 2 hours مثلا يعني لمدة ساعتين. For days لأيام. For weeks لأسابيع. For years لسنوات إلى آخره. دونك for كنتبعوها بالكلمة اللي كتعبر على المدة الزمنية أو لا الكلمة ديال الزمن. أوكي. Example: I had been living in that small town for 3 years before I moved to New York. يعني عشت في هذيك المدينة الصغيرة لمدة 3 سنوات قبل من ننتقل لنيويورك. اوكي، دونك هنا عندنا جوج ديال الاحداث عاوتاني. الحدث الاول هو فاش انا كنت عايش في هذيك المدينة الصغيرة. I had been living in that small town، صرفناها في past perfect continuous. والحدث الثاني هو فاش انتقلت. I moved to New York. دونك تماك عندنا subject زائد verb in the simple past. دونك صرفناه في simple past. alright. هذيك فين مكتوبة for 3 years، هذيك المدة الزمنية نقدروا نعوضوها بأي كلمة اللي شفنا تماك. نقدر نقول مثلا I had been living in that small town for long before I moved to New York. أو لا I had been living in that small town for a long time before I moved to New York. Or I had been living in that small town for very long before I moved to New York. Or for days or for weeks. Or I had been living in that small town for years before I moved to New York. Donc هذيك العبارة نقدر نعوضوها بأي عبارة أخرى اللي شفنا. عندنا long متبوعة ب before أو لا after. Example: My colleague and I had been speaking long before the boss came in. يعني الزميل ديالي في العمل، يعني أنا والزميل ديالي في العمل كنا كنهضروا لواحد المدة طويلة قبل ما يجي المدير، قبل ما يوصل المدير، قبل ما يدخل. اوكي، قبل ما يدخل المدير. هنا عندنا واحد الحدث اللي طرا واحد المدة طويلة. دونك هو أننا كنا كنهضروا أنا وياه. we had been speaking أو my colleague and I had been speaking for يعني speaking long before
واحد المدة طويلة قبل before اوكي قبل ما يدخل المدير. و the boss came in هذا هو الحدث الثاني تصرف في simple past. عندنا يقدر يكون عندنا before and or after في الجملة. Example, she got her official job after she had been teaching for 5 years. يعني حصلت على الخدمة ديالتها الرسمية من بعد ما قرات الخمسة قرات لمدة 5 سنوات. اوكي دونك هنايا إلا لاحظتوا هذوك الأحداث تقلبوا في الجملة. يعني الحدث الثاني درناه هو الأول والحدث الأول درناه هو في الاخر الجمله بحال اللي كنا شفنا في الباست بيرفكت كنلعبوا دائما بهذيك بيفور و افتر. اوكي نقدروا هذه الجمله هذه النيت الحدث الاول نرجعوه هو الاول في الجمله ونبدلوا هذاك الكلمات كلمه الربط ونستعملوا بيفور. نقدروا نقولوا مثلا she had been teaching for 5 years before she got her official job. اوكي دونك حنا قلبناهم وبدلنا هذاك الكلمه كلمه الربط استعملنا before في عوض after حيت كنستعملوا before فاش كنبغيو نبداو بالزمن اللي طرا الاول بالحدث اللي طرا الاول وكنستعملوا after باش كنبغيو نبداو الجمله بالحدث اللي طرا الثاني. اذا تماما نفس يعني هاد الزمن هذا كيشبه الباست بيرفكت يعني عندهم نفس المبدا نفس القواعد غير كيتبدلوا غير في طريقه الاستعمال. يعني قلنا past perfect continuous الاحداث ديالو بيناتهم كتكون مده زمنيه طويله وبطبيعه الحال form يعني القاعده العامه ديال التنس كيكون فيه ing يعني كيف ما شفتوا past perfect ما فيهش ing فيه غير past participle. اذا تنتمنى هاد يعني الزمن هاد التنس يكون مفهوم يعني سهل وندوزو نشوفوا دابا التمرين exercise. So here I have an exercise for you to do which says conjugate the verbs in parentheses in the past perfect continuous. دونك هنا تمرين كيقول انك خصك تصرفوا خصكم تصرفوا الافعال اللي ما بين قوسين في past perfect continuous. دونك الزمن اللي دابا شرحنا طبقوا القاعده ديالو القاعده ديالته على هاد الافعال هادو على هاد الجمل باش تصرفوا دوك الافعال في هاد الزمن هذا يعني past perfect continuous. اذا نقراو الجمل بتمعن لاحظوا الكلمات يعني لاحظوا العبارات ديال time expressions كيفاش تستعملوا وفوالا دونك خدموا التمارين وممكن تصيفطوهم ليا باش نصحوهم وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو كيف العاده باش يستافدوا أكبر عدد ممكن ديال التلاميذ و I wish you the best of luck. See you again with another lesson.